نعم، والتمرير في وسط اللاعبين بحال، ولكن شتي غابه من الارجل ديال فريق اسفي. عبد الرزاق، اسمح لي، هاد غابه من الارجل ما بقاش تستعملها. علاش؟ لانها لا توحي اي شيء. نحن لسنا في غابه، نحن في ملعب كره قدم. تفضل. باموس يمكن لا يقارن باي لاعب، لان في الحقبة ديالته اللي تفرجوا في باموس يقولوا خصك تعجن ميسي وانيستا، هذه تقدم مع دريس باموس. صحيح. نعم. نبيل الوجي بحال الكرات ما عرفتش علاش اللاعب تسدد من ديك المنطقة وباغي يسجل، خص يكون روبرتو كارلوس. خروج ياسين بونو. بحال هاد الكرات النموذج هو الحارس ديال فريق بايرن والحارس ديال المنتخب الالماني كيفاش.